خليهم إن نريدهم لا يا ماي، خليهم إن نريدهم لا يا ماي، اتركهم وحاول الروج ترده، يريدون منك مهلة حتى يعيشون، الحق نفسهم ما مخلص بعده. ذاك الطفل يا ماي لا لا خليه، بقماطه دافي الماي خافي برده، خليهم إن نريدهم لا يا ماي، اتركهم وحاول الروج ترده، يردون منك مهلة حتى يعيشون، الحق نفسهم ما مخلص بعده. ذاك الطفل يا ماي لا لا خليه خليه، بقماطه دافي الماي خافي برده، تصورك يا ماي تلعب وياه، تصورك يا ماي تلعب وياه، غرقته وتخيلك بسته بخده، بس لا اخذت امه ونويت تخليه، يا ماي بالك لا تخليه وحده، يا ماي كافي تعوذ من الشيطان، يا ماي كافي تعوذ من الشيطان، اركض الباب الموت بيدك سده، احلامهم لملمها طشت يا ماي، حلم التحس يريد يشرد هده، واحدهم تعناك متعب يا ماي، واحدهم تعناك متعب يا ماي، واليابسة بكل عمره وقفت ضده، واحدهم تعناك متعب يا ماي، واليابسة بكل عمره وقفت ضده، يا ماي وديت ابتسامتهم وين، يا ماي ذولا الفرحة عندهم شدة، يا ماي ذيك بنية ماخذها وياك، يا ماي ذيك بنية ماخذها وياك، رجعها نقصت بالحدايق وردة، رجعها نقصت بالحدايق وردة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا العمل هو تأبين وإهداء إلى أرواح ضحايا غرق العبارة في مدينة الناصرية، سائلين المولى عز وجل أن يتغمدهم برحمته وأن يلهم ذويهم الصبر والسلوان. الشاعر العراقي إيهاب المالكي.